السلام عليكم البنات. البنات شوفوا ال groupe تاوعي كامل، الله يبارك ما شاء الله. عندي ثلاث مجموعات، زوج مجموعات ومجموعة احتياطيه. دائما نقول لكم مجموعة احتياطيه. المهم كل واحد عنده ميزان تاعو. كاين اللي دير طعام الله الله وحده ما تفوتها، كاين اللي يدير ال roulé، كاين اللي يدير اللحم الحلو تاعها ما شاء الله، الله يبارك. انا خالدة اختي ما شاء الله تبارك الرحمن يديها في الديكور روعه كما راكم تشوفوا، ما كاش اللي تديها لها في ال décor impeccable، الله يبارك ما شاء الله عليها. ويعطيكم الصحة البنات كامل كامل، المجموعات نتاوعي يعطيهم الصحة، كل واحد يبذل المجهود، لكن كاين صح اللي مجتهد اكثر من الاخر. اكيد الحمد لله هذا الشبل من ذاك الاسد، الله يبارك. اختي صغيرة عليا وخرجت تفوقت عليا في الديكور ما شاء الله عليها. وان شاء الله دائما نكونوا عند حسن ظنكم، اللي درتوا فينا الثقة واللي خدمتونا، ربي سبحانه سخركم لينا وسخرنا لكم. ان شاء الله نكونوا دائما عند حسن ظنكم، لا يكثر خيركم، والف الف مبروك.